سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير. حبيت ندير شوية تاع كرنب من الكفتة تاع الدجاج. بغيت نديرها في الطاجين هذا، هاوليك ما شاء الله. راني دايرة حبه تاع بصل، شوية زيت، شوية سمن، في الكحل، سكرجبير، شوية تاع كركم. هذا ما ندير انا، سكرجبير الاخر. ورحيت الكفتة درت لها شوية راس الحانوت تاع المحمر، ملح، فلفل الكحل، وشوية تاع قرفه، المعدنوس، مغرف تاع la chapelure، نص مغرف تاع زبدة باش الكفتة تاع الدجاج تجي طرية، وشوية شحمه تاع الكلوه تجي بنينه في ال viande hachée تاع الدجاج، كفته تاع الدجاج، ومغرف تاع زيت، وزوج مغارف تاع ماء باش تجي الكفتة طرية ما تجيش يابسة، تاع الدجاجة ماشي تاع اللحم. درت كي رحيتها درت لها شوية تاع روز، انا كثرت لها الروز، الكفتة راهي من تحت، ودرت couche تاع الكفتة مرق، درت الكفتة ودرت فوقها الكرنب باش هذا الكرنب اللي عمرته بالاخر ما ينحلش داخل المرقه. درت الكرنب طبقه كرنب والاخر عمرته في الكفتة. هذه هي. دوك نديرو شوية تاع حمص، رانا مرقين. دوكا ما نكثروش الماء للكرنب في الطاجين، يبغي الماء قليل هكذا. انا ما عنديش الاخر تكسر لي هذاك تاع اللي نصور، سمحوا لي البنات. بعد اللي يوجد ان شاء الله نوريه لكم باذن الله. صباح الخير البنات. حبيت ندير شوية تاع دولمه تاع الكرنب بالكفته تاع الدجاج. حكمت الكفتة تاع، سمحوا لي البنات ما صورتهاش قبل الفيديو يجيني طويل وراح عليا الحرايه 11. درت الزر تاع الدجاج، درت معاه شوية شحمه تاع الكلوه تجي بنينه، خاصة الكفتة تاع الدجاج، مغرف تاع زبدة صغيرة في الكحل، شوية سكرجبير، شوية تاع قرفه ماشي بزاف، وشوية راس الحانوت تاع المحمر. انا ما نديرش تاع الشاورما، نديرها في حاجة اخرى، والملح، ومغرف تاع la chapelure، شوية تاع معدنوس، ومغرف تاع زبدة صغيرة صغيرة باش تجي الكفتة طرية، وزوج مغارف تاع ماء في الكفتة تاع الدجاج. ضروري دير زوج مغارف تاع ماء. حط كلشي مع بعض وعمرتهم. درت نص في الكرنب هاوليك ما كثرتش، والكفته راهي من تحت. درت حبه تاع بصل، عفوا، والكفته ديري لها زوج سنات تاع ثوم ونص بصله صغيرة، كثري لها الثوم باش تجي بنينه الكفتة تاع الدجاج، تبغي الثوم. درت نص من تحت الكفتة تاع الدجاج راهي من تحتها مكورات، ودرت الكرنب اللي باقي من فوق، ودرت فوقها الكرنب اللي معمر باش باش الاخر ما ينحلش، باش الكرنب هذا ما ينحلش. وما تكثريش الماء. انا نفضلته نديرها في الطاجين هاوليك، نفضلها نديرها في الطاجين. دوك الحميصه راهي طايبه، كي شفت الاخر ندير شوية تاع حمص، ومن بعد لا يطيب ان شاء الله نتلاقاو البنات. هاوليك زدت انا حبه تاع بطاطا وحبه تاع لفت، انا نحب اللفت مع الكرنب. هاوليك ما شاء الله. شكرا ما شاء الله، راهي مغيمة عندنا. نتمنى يا ربي نويوة صبا نافعا. هاوليك البنات، بسم الله. هاوليك دوك نشوفوا الكفتة اللي من تحت. عجن شوية تاع خبز ما شاء الله. شوفوا شوية تاع مندرين ولك الحمد. هاي لك الكفتة، شوفوا ما شاء الله. طيبة ما شاء الله. شوفوا اللفت، انا نحب اللفت مع الكرنب. بسم الله. فيها بنت القسطبية كما يقولوا تاع العاصمة ترفاس.